Salam alaikum wa rahmatullah, j'espère que vous allez bien et j'espère que vous avez pu regarder la leçon précédente pour qu'on puisse avancer dans le cours. Alors, pour cette leçon, je vais créer un titre inférieur décrivant la personne qui va parler ainsi que sa fonction. Si vous vous rappelez, nous avons ici un film institutionnel où à un certain moment, il y aura des personnes qui vont parler. Le moment où il va apparaître la personne qui va parler, on va intégrer un titre inférieur. Alors, comment faire pour créer un titre inférieur? C'est ce qu'on va voir dans cette leçon. Dans cet exemple, je ne vais pas commencer avec un titre comme j'ai fait la dernière fois. Non. Je vais commencer par la création de mes formes. Avant de commencer, je dois désélectionner le titre précédent parce que si je le garde comme ça sélectionné, tout ce que je vais faire par la suite va s'ajouter sur le calque. C'est ce qui m'intéresse pas. Alors, je dois cliquer d'abord à l'extérieur, voilà, pour le désélectionner. Je ne vais pas commencer par le texte, mais je vais commencer par une forme. Pour créer une forme, soit j'utilise dans les outils Diaouli la forme souhaitée, soit je demande via Head objet graphique essentiel à le bouton بحال. Alors يا إما غنستعمل هاد لو بوطون يا إما غنستعمل هاد لي زوتي هنايا. في حالة ما شي واحد فيكم ما عندوش لوتي في لابار دي زوتي نورمالمون كيكون مع لوتي بلوم كتكليكي تبقى بارك واحد شوية بور faire apparaître هاد لوتي rectangle ولا لوتي ellipse. إلا كان ما عندكش هاد لا بار ici فيها لا بلوم et les outils de dessin في هاد الحالة on peut ajouter notre forme via هاد لو بوطون هذا. وهادشي اللي غندير دابا. غادي ندير nouveau calque où j'ai besoin d'une ellipse. Pour mon exemple, je vais commencer par une ellipse. Je clique. Voilà. Ça m'a créé une ellipse au centre ديال l'écran ديالي. غادي نحطها فين بغيت. Je vais zoomer un tout petit peu في l'écran ديالي باش يبان لكم شنو كندير. وبصراحة أنا ما بغيتش ellipse, أنا بغيت cercle. Sauf que il y a pas moyen d'avoir un cercle. ما عندناش شي اوبسيون غتسمح لنا نعطيو نفس لو rayon. Alors نحاول هي بعينيا obtenir un cercle. Je crois que c'est bien. Je vais réduire son échelle comme ça. Et avant d'ajouter mes autres formes, je vais venir ici sur les propriétés de ma forme et je vais changer de couleur. Alors, pour les élèves qui ne savent pas utiliser le sélecteur de couleur, سهل جدا. هنايا في هاد البليصة هادي أدغوات عندنا لو سبيكتر دو كولور. كنختار لا تانت اللي أنا باغي نستعمل. واش خضر واش صفر واش حمر واش زرق. فاش كنختار لا تانت واخا كنشوفها هنا ما خصنيش ندير اوكي لان باقي ما اختاريتش لا كولور. انا اختاريت لا تانت ولكن خصني ندخل هنا لوسط هاد الكاري الكبير وعاد نختار اللون بالضبط اللي بغيت لان هاد لا تانت هادي فيها بلايص مغلوقين وفيها بلايص مفتوحين. فيهم بلايص بلو ساتوري وبلايص موان ساتوري. سي توجور نفس لا تانت ولكن فيها بزاف ديال لي فارياسيون. Alors pour mon exemple, غنختار شي وحيدة في هاد اللون هذا مثلا. Je fais OK et je vais continuer mes autres formes. Alors باش نزيد une forme عاوتاني بحال قبيلات غندير nouveau calque وهاد المرة rectangle. وهاد لو rectangle بغيتو يكون dans une couleur blanche. غنختار blanc. غنجي لهنا غنكليكي à l'intérieur pour le déplacer في البلاصة اللي بغيت. Voilà. À peu près comme ça. Je vais réduire comme ça la hauteur ديالو وغادي نزيد في la longueur ديالو. Voilà, c'est à peu près ce que je cherche à faire. Sauf que l'idée اللي عندي أنايا هي أن لو سيركل يبغيتو يجي فوق لو ريكتانجل ماشي لو ريكتانجل اللي يجي الفوق من هذا. لاحظوا عندي لو ريكتانجل حيت جا هو الثاني رسمته هو الثاني جا هو الفوقاني. أنا بغيت نورمالمون هاد لو سيركل يطلع فوق لو ريكتانجل. الوغ كومون ريزودر هاد لو بروبليم سي جوست غادي نجي لهاد البليصة هنايا فين كاينة موديفيي ولي فورم وباش نعرف شنو كندير هادي غندير عليها كليك دغوا وغندير لها غونومي غنسميها سيركل وهادي غندير لها كليك دغوا غونومي سي rectangle blanc. ودابا il suffit juste انني نبدل ليهم l'ordre يعني كنجي
هنايا كنكليكي و je glisse au-dessous كوم سا، كنجر واحد فوق واحد ولا واحد تحت واحد بحال الشكل ديال لي بيست فيديو اللي عندنا في ادوب بريمي اللي جا من الفوق كيدرق اللي تحت منه. الوغ طلعت انا لو سيركل فوق لو ريكتانغل وفوالا لو ريزولتا. لو سيركل جا فوق هذاك لو ريكتانغل بارفي. الوغ جو في راجوتي ما ديرنيير فورم نوفو، وهاد المره عاوتاني ريكتانغل ومنظر انها جات في نفس لا كولور بارفي باسكو انا نيت كنت باغيها في نفس لا كولور. جو في زومي باش يبان لكم. فوالا وتقريبا سي لا فورم اللي بغيت انايا، يا هادي ان بو بخي. هي عاوتاني بغيت هادي دوز تحت منهم كاملين. الوغ غادي نجي لهاد لا فورم جو في لا غونومي عاوتاني. هي كليكيت عليها مره وحده وعطاني باش نغونوميها. غادي ندير ريكتانغل فير و جو في لو بلاسي لتحت كامل هادشي. فوالا جو فو كو مون سيركل نزيد نكبرو واحد شويه. بارفي سو سون لي فورم اللي انا كنت باغي نصاغب. ودابا غاست انني نزيد لو تكست ديالي، وديما انا باقي مسيليكسيوني لو كالك ديالي باش كلشي غادي يتزاد ليا في لو ميم كالك. غادي نطلب نوفو تكست وهذا، وغادي ندير دوبل كليك وغادي نكتب هنا السميه ديال لا بيرسون اود. غادي نزيد في لا طاي وغادي ندير ان اوتر تكست نوفو تكست، دوبل كليك عاوتاني عليه وغندير لو ريست تكنيسيان مونتاج vidéo. Bien sûr, je dois réduire son échelle. Je vais zoomer باش نشوف مزيان شنو كندير. فوالا اختاريت هنايا ان زوم دو 100% وبهاد لي كورسور هادو كنحرك باش نشوف شنو كندير. فوالا parfait. Je remets mon zoom. J'ai comme l'impression que le mot Aude est un peu grand. Je vais venir sur le calque de texte Aude et réduire un tout petit peu son échelle parce que ça me paraît énorme. Je clique à l'extérieur pour voir. Ça marche. Maintenant, je suis satisfait du design de mon titre. Libre à vous, vous pouvez changer le cercle par une autre forme, libre à votre créativité, bien sûr, vous pouvez mettre d'autres couleurs, libre à vous, bien sûr. Juste d'abord, j'aimerais lire mon montage, où il faut d'abord veiller à ce que le calque d'Iana, اللي فيه le texte, يكون كيبدا exactement مع la partie اللي كتهضر فيها اود. ضروري ما يكونش قبل، سينو ما عنده حتى معنى انه كيبدا هنايا. نو خصو يبدا لو مومون اللي كتبان فيه لا بيرسون اللي كتهضر. كنحدد له لو ديبي ديالو ولا فان ديالو فوقاش غادي يسالي بيان سور. و جو فير اون بوتيت ليكتور. فوالا زويون سوف كو كيدخل على غفله. نورمالمون خاصنا نزيدو اون انيماسيون. حنا باقي موصلناش لا بارتي انيماسيون ان شاء الله باغ لا سويت غتعلموا تانيميو حتى نتوما هاد الحويجات. مي هي باش نعطيوه ان افي ان بو بلو استيتيك غادي نزيدو اون بوتيت ترانزيسيون. وحتى لي ترانزيسيون باقيين ما شفناهمش اونصومبل. هي نتوما تبعوا معايا هادشي اللي غندير، وبيان سور في لي بروشين لوسون راه حنا غنشوفو كومون اوتيليزي لي ترانزيسيون. باش ندير اون ترانزيسيون غنجيو في نفس لونغل اللي حنا فيهم، في نفس البلايصه اللي حنا فيها. هي هاد المره ماشي اوبجي غرافيك اسونسييل مي لو بانو افي. وفي بانو افي غتقلبوا على لو دوسي سميتو ترانزيسيون فيديو. وفي ترانزيسيون فيديو غتشوفوا هاد لو دوسي اللي سميتو ديبلاسمون دو بلان. يقدر يكون عنده شي سميه اخرى. سكي سور سي كو لا ترانزيسيون ما تبدلاش السميه ديالها، سميتها ديما ديبلاسي دوسو. تقدر كاع دير لا ريشيرش نيشان هنايا تكتب ديبلاسي دوسو وغادي يطلع لك هاد لا ترانزيسيون. الوغ كيفاش نوظفها؟ غناخدها نكليكي عليها جو مانتيان بقى بارك ونجرها ونحطها او ديبي كوم سا في الديبي ديال لو كالك تكست ديالي وغادي نشوف. فوالا هاد لا ترانزيسيون بيان سور نقدر نجي فوق منها ونقص من لا ديوغ ديالها، ونقدر نجي هنا ونطول شي شويه باش يبدا ان بو افون باش تجي عبار.
Voilà. Ou bien sûr, اللي جا هادشي شي شوية rapide, c'est les transitions. حنا عاد غنشوفوهم في les leçons اللي جايين. Juste دابا حنا باش يجينا هادشي زويون. Voilà, استعنا une petite transition. سميتها le déplacer dessus. اللي غتعطينا une sorte d'animation de gauche vers la droite. Voilà. Je suis satisfait du résultat final. J'aimerais bien تكونوا استفدتوا من هاد la leçon. إلا شي حاجة ما فهمتوهاش je suis à votre disposition. Vous pouvez me laisser des commentaires وأنا إن شاء الله غادي نجاوب عليهم. وفي la prochaine leçon إن شاء الله باقي غادي نزيدو نافونسيو في هاد la partie ديال les textes ديال ado premier parce que باقي ما ساليناهمش.